السلام عليكم، هي مساء الفل على الجميع فانزاتي حبايب قناتي. يا رب تكونوا كلكم بخير. اهلا وسهلا بيكم في قناه ايمان في بلاد الامريكان. والناس اللي معانا النهارده اول مره، انا ايمان عبدول، مهاجره مصريه لامريكا من حوالي 25 سنه. بشتغل في سيلز سيارات، واشتغلت في سيلز الملابس والجوري قبل كده، وكمان بشتغل خبير عقاري في ولايه نيويورك. النهارده موضوع الفيديو مهم جدا، لان طبعا مبروك لكل الناس اللي فازت في اللوتري بتاع السنه اللي فاتت، مش اللي هو اللي لسه خالص ده اللي قدمنا فيه. والمفروض المقابلات بتاعتهم اوريدي ماشيه مستمره من سبتمبر يعني لحد نوفمبر مثلا، وبعد كده بتقعد ممكن لمده 9 شهور او سنه. ان هم هيجوا يبداوا يجوا في امريكا مثلا ان شاء الله في سنه 24. فطبعا مبروك للناس دي كلها، وحاسس سعيد الناس اللي هي نتيجتهم هتطلع في شهر 5، الناس اللي اوريدي قدمت وتطلع نتيجتها في شهر 5، وعبال ما يجوا امريكا يجوا في في 5/24، ويجوا بقى ان شاء الله في سنه 25. يعني الحياه ماشيه ومستمره. جود لك للجميع، واللي ما حلفوش الحظ يجرب تاني. ده يعني اي مشروع في مصر بيتكلف كتير جدا يا جماعه، دي تجربه العمر. بس تجربه العمر لمين بقى؟ للي هو عارف جاي ليه وبيعمل ايه وفهم الدنيا ازاي، مش بس كده حد قال له قدم وراح مقدم وهو مش عارف بيعمل ايه بالظبط. دوري ان انا بشوف الحاجات اللي بتتقال غلط او اللي محدش بيمنشن ليها او بيقولها خالص، ان انا اتكلم فيها. زي ما انتم عارفين قناتي اللي هي بتملأ الثغرات، قناه ملء الفراغات. يعني في الحاجات اللي هي الناس ما بتقولهاش، الحاجات اللي الناس بتغطيها التانيه. يعني مشكورين اليوتيوبرز اللي هم بيقولوا الحقيقه كامله. طبعا دول يعني الف تحيه ليهم، واشكركم انتوا زمايل من الناس. فانا عايزاك طبعا تنتبه لكل معلومه وتراجعها كويس جدا. ودايما اقول للناس اوزن بره، دور ورانا. يعني فاهميني ازاي؟ بلاش كسل، كله على جوجل بقى موجود. وحتى جنبك يعني ترجمه الجوجل ترانزليت مثلا تبقى جميل جدا. انا كنت بمسك اللي هو الالياس ده، قاموس الجيب يا جماعه. انتوا متخيلين يعني دي الحاجه كانت عامله ازاي؟ انتم محظوظين. عباره عن لقيت حد كاتب بيقول عايزه اوريكم، مش كاتب، فيديو معمول صغير كده، حد مغمور زي حد. فبيقول بقى في الفيديو، عايزه اوريكم يوم من اجازه المغترب في امريكا. طيب، اولا في خطأ كبير جدا، ولازم بقى نصنف الناس اللي مسافره دي عباره عن ايه بالظبط. السفر فيه اللي هو سفر، يعني انت بتسافر اللي هو مسافر امريكا، اللي هو شخص رايح زيارة، رايح يحضر معرض، او رايح يتفسح كام يوم، او رايح حتى لعلاج، يعمل عملية جراحية او يشوف علاج او كده ويرجع، او مؤتمر علمي ويرجع. ده شخص مسافر. اللي رايح وهيقعد سنتين زي اللي هو عشان احنا متعودين بس على لفظ مغترب. المغترب ده اللي هو رايح يقعد مثلا سنتين في الخليج يعمل فلوس ويرجع مصر. ده اللي هو لا هيعمل اقامة هناك، ولا ممكن يكون حتى لو طول، حتى لو بقى 20 سنه، هو برضو تحت التايتل بتاع ان هو ناوي يرجع. فده يتسمى مغترب، سواء كانوا سنتين او كانوا 5 او كانوا 20، برضو مغترب. لكن في فرق بقى بين هو مسافر امريكا. مغترب في امريكا اللي هو قرر ان هو هيجي لوحده، او حتى لو هيجي مع عيلته وهيشتغل هنا وياخد يعمل فلوس في امريكا ويمشي. دي بقى اللي هو مثلا في كتير بيعملوها، بس اللي بيعملها الشباب اللي بيجي لوحدهم وعايشين مثلا 5 6 في شقه واحده، او ساعات اكتر بكتير يعني. فده اللي بيسمي نفسه بيعتبر حاله مغترب. اما المهاجر اللي هو فاز بالهجره، او اللي هو جه وعلى امل انه هيعدل وضعه يوما ما، بس هو قاعد ما عندوش خطه الرجوع لمصر خالص، ده المهاجر. يبقى في فرق بين المسافر والمغترب والمهاجر. فلازم تسال نفسك بالظبط انت بتعمل ايه وانت انهي من دول. يعني مثلا الناس اللي قاعده هنا دي، يعني انت قاعد هنا ومراتك وولادك في مصر، ودي المساله انا بعترض عليها جدا يا جماعه، وليا عليها تحفظات فظيعه وكبيره جدا. اللي هي ليه مش عارفه ليه في مصر مش عايزين نحط ايدينا. طبعا الموضوع بيوجع وبيضايق الناس وبيزعلوا اللي جايين مش على مزاجهم، بس احنا مش هنا عشان نقول للناس ان انتوا صح. احنا عندنا نقول الغلط غلط. فكرة الراجل اللي بيجري، وسواء في دول الخليج او في دول اوروبا او في امريكا وكندا، وسايب مراته وعيلته واولاده في البيت في مصر، دي فكرة خطأ تماما. وما بشوفش اي ملة تانية، اي جنسية تانية بتعملها بالمنظر ده زي بتاع المصريين خالص يا جماعة. انا بقول لكم اهو،
حتى بص البنجلاديش والباكستانيين مع احترامي يعني لكل الناس، بس احنا يعني المصريين او العرب شايفين نفسنا عليهم شويه وحاسين ان احنا افضل منهم. الناس دي بتعملش كده. الراجل بقى يا يقعد هناك في بلده ياكل طوب مع اولاده، حتى هم اللاتين امريكان اللي بيقولوا عليهم الاسبانيش، او حتى الدول العربيه الثانيه. انا شايفه مثلا المغاربه او اللبنانيين، السوريين، إيه مين تاني ما بيسافروا هنا ولا بنشوفهم هنا؟ مفيش جنسيات كتير تانية. ايه توانسه، جزائريين، بتشوف مين تاني هنا؟ طبعا الخليج معروف يعني مستحيل هيقعد في امريكا خالص، بيجوا هنا للدراسه او للعلاج وبياخدوا بعضهم ويمشوا. حتى لو جم بتلاقي جايب افراد من عيلته معاه يعني كتير. الجنسيه الوحيده اللي هي تحت مسمى اللي هو اكل العيش، وانه بيتغرب وبيشقى عشانهم وبيتعب ومش عارف ايه، الكلام ده كله مش مقنع تماما. ولو الناس اللي هو بيروح يبين لمراته يعني ان هو تعبان وشقيان وزعلان ومش عارف ايه، لا معلش هما بيقعدوا مع روميتس زيهم. الناس اللي شايفاهم في المطاعم كلها بياكلوا احسن اكل، يعني احسن اكل في امريكا. لو انت شخص لوحدك بتاكل افضل اكل ب $10 بتعمل طبق كبير قد كده يكفي 2 او يكفيك يومين، لحوم وفراخ واكل بقى كل ما تتخيله. مندي تلاقي، اكل يمني تلاقي، اكل لبناني تلاقي، اكل مصري تلاقي، محاشي تلاقي، مسقعه تلاقي، مكرونه بشاميل تلاقي، كل اللي انت عايزه موجود. فالناس بتاكل. وكمان بيجيبوا بقى اكل، يعني في ناس بقى اللي ماسكه قوي بقى دي اللي هو مش هياكل بره خالص ده، وممكن ياكل سندوتش قد كده وعايز يحوش. وفعلا يعني يجيبوا مع بعض لحمه ورز ويضحكوا ويهيصوا ويتفرجوا على التلفزيون ويطبخوا وياكلوا. الناس دي يا جماعه مش في غربه ولا متعذبين، في اي بلد بيروحوها عشان تكونوا عارفين. هو انت هربان من الآ والواء، وعيل بيعيط وعيل سخن وعيل مدارس وست بتقول لك شيل وحط واعمل وتعالى نخرج، تعالى نتفسح، تعالى نشتري مش عارف ايه، تعالى نعمل ايه. فانت اللي هربان من المسؤوليه، اللي هربان من الحاجات دي كلها. بس ما تحملوش الناس جمايل في مصر وتقولوا الشقيانين ويعني بيعذبوكوا بيعلقوكوا برجلكم بيطفوا فيكم سجاير. نو خالص. يعني انا بقول لكم انا عارفه بتكلم عن ايه وبقول ايه بالظبط جدا جدا جدا. انا بتاعت عقارات وبسكن ناس عشان تكونوا بس ايه فاهمين. يعني انا مش قاعده في بيتنا بطبخ لي حله باميه واحده ست يعني من اللي قاعدين في البيت. ف انا عايزه افهمكم تاني الفكره دي خطا تماما. والناس اللي مش عارفه، اللي محدش عايز يتكلم عنها، لا شيوخ في مساجد بيعملوا خطب بيقولوا الكلام ده، ولا ناس في العائلات، ولا ناس بيجوزوا بناتهم، ولا ناس بتسافر. وبعدين الستات اللي استسهلت بقى قالت لك ايه، يلا بقى ايه ده ممول يعني وهي مرتاحه منه بقى، يلا يقعد بالسرقه. كل الاوضاع دي اوضاع خاطئه جدا. وترجعوا تلوموا نفسكم تقولوا دي صرفت مش عارف ايه، هو شقيان في الغرب فلوس، او ما اعرفش سلوكها ما اعرفش ايه وبتاع. لا تلومن الا انفسكم، لان الوضع ده وضع غير طبيعي وغير مقبول على الاطلاق. ولو قلت للناس تاني بتستغرب جدا، يعني ايه راجل مسافر. وبعدين الغريب بقى ايه، نفترض في وضع استثنائي كده ان مثلا شقه عليها اقساط، او مثلا نقول سنه او هيطول سنتين بالكتير، هيلم نفسه او هيبدا مشروع او يسدد ديون عليه بعد جواز، او عايز يتجوز او كده، ممكن تكون مقبوله. الناس اللي بتسافر برضه دي اللي هي لما تتجوز وتلاقيه جرت منه الحياه بقى في ثلاثينات واربعينات وخمسينات. شوفوا هنا اعداد لا تخيلوها، اربعينات وخمسينات ما اتجوزوش ولا خلفوا ولا عملوا عيله، ولسه فاكرين دلوقتي افتكروا ان هم ما اتجوزوش، بيدوروا اي على عروسه وينزل مصر عايز واحده بقى عندها 18 20 سنه. طبعا الجوازات دي كلها نكد ومشاكل وناس بتتطلق وناس بتعمل جوازات ما بتنجحش. انت في مرحله ثانيه خالص، انت في تفكير تاني. فرق العمر الكبير ده وفرق خبره الحياه وفرق الثقافات، ده فكره خاطئه تماما. كل اللي بيحصل ده عك يعني. وبرضه هتسيبها تاني وترجع او تجيبها معاك بقى الصدمه الحضاريه اللي تفكرها بقى عيله صغيره هتربيها على ايديك. انت بتسمع الكلام ده من الناس كلها وتقول لي ايه، عارفين بتاعت المخرجين دي كلاكات 750 10 مره، مش هايل يا فنان، كات مش هايل. بقى هعمل لكم انا سلسله فيديوهات كده، كات مش هايل يا فنان خالص. يعني اللي بيحصل ده مهازل والناس مش عايزه تتعلم، ونفس الافكار والمشاكل، وتلاقي ناس هنا ونشوفهم ويزعلوا ويتطلقوا ومشاكل وحاجات غريبه عجيبه. طب وهو انت جاي وعندك 30 سنه مش بتسال نفسك هل انت ناوي تقعد سنتين تحوش فلوس وتنزل تتجوز من مصر وبعد تتجوز تجيب مراتك معاك، هتتجوز تسيب مراتك مع هناك، واللي هو ده التفكير الخاطئ تماما. هل انت بقى ايه هتقعد تستنى فجاه كده لقيت نفسك بقيت 40 و50 وفكرت تتجوز؟ فيعني ايه اوضاع غريبه وعجيبه تشوفها هنا. فانت لو انا مش عايزه اخد ذنب الناس اللي بقول لهم قدموا على الهجره وسافروا، وكتير داخلين في تعليقات عندي وعند غيري يتكلموا يقولوا ايه انا هسيب العيال هناك انا جاي لوحدي بتاع عايز تطلع تجري انت لوحدك. لا انت تقعد هناك تاكل طوب معاهم، يا اما تجيبهم معاك لو انت هتكسب الهجره، لان مش هم دول اللي هيبقوا معيقين ليك. تقدر تروح ولايه رخيصه، يعني انت بتقعد في نيويورك مع ناس
روميت وتدفع هي الاوضه. طبعا بيستخسروا يدفعوا الاوضه، المفروض تكلفك في حدود $1000. وطبعا هنا ايه صحاب البيوت بيقولوا لي ايه يعني ايه 2 3 مع بعض في اوضه؟ طبعا الوضع ده غريب جدا، وانتوا عارفين بيتسمى ايه اللي هو الالوان يعني، فاهميني؟ لان المفروض كل شخص يبقى في اوضه لوحده. حكايه 2 في اوضه دي اللي هم راجل وست في اوضه نوم بتاعتهم، لكن غير كده 2 فطبعا انتوا بيقعدوا 4 كمان في اوضه. طبعا الاوضاع دي بقت صعبه طبعا اكيد. ففكره انك تقعد في لو انت عملت الوضع الطبيعي اللي هو 2 خدوا شقه اوضتين، شقه ب $2000، وطبعا صعب شويه $2000، ممكن 2200 1400. لو انت اوضه بتكلفك $1000، لا انت خد عيلتك معاك وروح في ولايه ثانيه، لان هي نفس الطبخه اللي هتكفيكوا انت ومراتك والعيل. ولو واحده هتعرف تشتغل، مش حاجه اسمها ست ما بتشتغلش. اي مجتمع يعني انت كانك بدراع واحد بتشتغل، مجتمع 100 مليون ل 50 مليون من راجل بيشتغلوا، 50 ست ما بيشتغلوش، ده وضع مش طبيعي. والبلد دي عمرها ما هتيجي لقدام. لكن لو بلد فيها ستات ورجاله بتشتغل ومراتك تشتغل باحترامها، الناس اللي محدش لا بيعاكس حد ولا حد بيضايق حد. هو لو حد شاف حد مش مرتبط او عارفين في مكان عمل او في جيران ان الست دي مش متجوزه او بتاع، بيعرض بمنتهى الادب، هتقول له لا ولو بالعينين بس، هتوقفه عن تحده ومحدش بيقل ادبه يعني، عشان تكونوا عارفين مش زي مصر بقى والكلام اللي بيحصل فيها ده خالص. دي راجل بمنتهى الذوق، هيقول لها انت افيلبل، انت فري فور دينر تونايت، هتقول له انا مع اولادي او مع جوزي او بتاع، ومش هيتنيها تاني عشان تكونوا عارفين. مفيش هنا تلاقيح الجتت والحاجات المضايقات دي خالص. الناس كلها بالذوق بتعرض بالادب اللي كلك على الست. والله الست الجدعه في كل مكان، واللي مش تمام في كل مكان، سواء هنا او هناك. لان في حد برضه مشغول قوي موضوع الستات، بيسالني دايما وايه اخبار الستات اللي هناك وخايف ما اعرفش بقى. الناس كلها تقول لك ايه، عدد مش كلها يعني، عدد كبير من الناس تقول لك ان الستات هنا هتنفلت. لا، اللي بينفلت في اي مكان، وسواء ست او راجل يعني. ليه مركزين على موضوع الستات يعني الرجاله هنا اللي لما دايره تلم كده الناس على فكره يعني. بشوف اوضاع عجيبه برضه يعني، مش في anyway. فخلينا بقى في موضوع ان تسافر لو انت ناوي على هجره عشان ما تشيلش الذنب ده. مفيش حاجه اسمها تهاجر لوحدك. لو معاك عيله ومعاك ولاد روح معاهم. عايز تيجي الاول بس تعمل لهم الورق الاول وخدهم معاك يعني، كانها لو الورق خد اسبوع اسبوعين تتصرف في ايه، في تكلفه قليله كده تتعمل دي، ترجعهم تاني. عايز تكمل انت لحد ما تظبط الدنيا وبتاع وتجيبهم تاني، اهلا وسهلا. عايز انت كله يخلص. اما بقى فكره لو انت لسه ما اتجوزتش وجاي، انت حر. اللي مش عايز يتجوز خالص ده هو حر، بس بقى ايه، تبقى عارف نفسك بتعمل ايه. ما تجيش بقى بعد تلاقي ايه العمر سرقك والطمع بقى اللي هو التحويش وتعيش عيشه مهينه. ليه يعني؟ انت هتقدر مرتبك تقعد في اوضه. لو عايز تحوش بقى روح ولايات تانية، بس روح ولايات تانية تكون ارخص لك، بس بلاش تقعد مع ناس وتهين نفسك عشان تحوش، وانت اصلا تلاقي نفسك 40 50 سنه انت لا اتجوزت ولا ناوي تتجوز، وممكن تحوش الفلوس دي لايه؟ وطمع الحياه اللي ياخدك ده وتبدا بقى. الناس اللي ما عرفتش تتعلم البخل يا جماعه تعيش عيشه رديئه جدا يعني، عشان تكونوا عارفين يعني ايه لا تتفسح ولا تروح متاحف ولا تزور ولا تعمل شوبينج ولا تلبس نظيف ولا تاكل لقمه نظيفه، تاكل اكل اي كلام. ما حدش قال كده، مفيش حاجه في الدنيا ممكن تقول كده خالص. اما بقى فكره عايز توفر وتروح ولايه رخيصه وعيش برده محترم في الاوضه بتاعتك وتوفر يعني، تكون الاوضه هناك $500 مثلا، لما تبقى في نيويورك $1000. فاعمل كده، بس بلاش تقعد مع 3 4 في اوضه ولا 2 حتى في اوضه، ولا تقعد مع حد في اوضه يعني. مفيش، الحياه مستاهله ان حد يعمل كده في نفسه. والمستويات دي الله، ما احنا كلنا جايين من باك جراوند مختلفه، جايين من عائلات مختلفه، جايين من اوضاع اقتصاديه واجتماعيه مختلفه. فبس عايزه انقل لكم اللي حاصل ده ايه، اللي بيحاول يعمل فلوس ده بصوا نمط حياته يعني هيبقى عامل ازاي. نيجي بقى لحاجه ثانيه مهمه جدا. الناس اللي بتسالني تكلفه المعيشه كام؟ تكلفه المعيشه بصرف النظر عن موضوع الايجارات، وزي ما بقول لكم كده نيويورك يا جماعه مش رخيصه، ونيويورك عايزه حد يشتغل ويثبت نفسه ويشتغل كويس جدا عشان يقدر يعيش عيشه محترمه فيها. نيويورك ولايه مش رخيصه، ولايه تنفع لو واحد يقعد زي ما بقول في اوضه مع حد تاني، والاوضه تكلفه مثلا $1000، من ارخص حاجه من 800 ل $1000، ممكن تكون $1200. وبرده مش كل الناس بقى، ممكن العرب اللي هياخدوك معاهم. الاجانب بيبقوا محتاجين، لو حد ممكن ستات او رجاله، حد صغير حد كبير، بيبقوا عايزين حد له وضع معين وفي دخل معين مش جايبينه يرازيهم، لان الشخص اللي اخذ الشقه على اسمه هو اللي مسؤول عن الايجار بتاعها. كونه هياخد منك انت الايجار، عايزين من اللي عندك وظيفه، انت شخص مثلا بتروح شغلك بالنهار وترجع بالليل، مش قاعد في البيت على طول، او ما عندكش مصدر دخل موثوق فيه والكلام ده كله. ولو ست نفس القصه يعني. طيب نرجع بقى تكلفه الحياه وتكلفه المعيشه اسفار من حيث يعني الايجار. ادي كده فهمنا في ولايات ثانيه. في بقى طبعا تجمع العرب في معظمهم في ميشيغان،
ولايه ميشيغان اللي هي مش بالتي، يعني احنا بننطقها غلط برضو دايما المصريين والعرب بيقولوا ميتشيجن، هي ما فيش تي، ميتشيجن مش جن بالكسره، لا هي ميشيغان. ميشيغان دي اسم الولايه. ففي ميشيغان، في تكساس، في نيوجيرسي، في نيويورك، دول اكبر تجمعات للعرب. في شويه في كاليفورنيا. برضه كاليفورنيا مش رخيصه في اماكن معينه اللي هي المدن الكبيره جدا، اما اللي هي في مدن بعيده يعني كده هتكون ارخص بكتير. تكلفه الحياه بقى بترجع لايه؟ مش بس فرق الايجار، الايجار ده اكبر حاجه بتاخد الدخل عشان تكونوا عارفين، اكبر حاجه الناس بتشيل همها هو الايجار. تاني حاجه مثلا ستايل الحياه برضو، ففي الاكل والشرب بيفرق كتير. يعني واحد بيروح يجيب ريب اي ستيك، انا ما اعرفش بالعربي بصراحه، ما لقيتش ترجمه الريب اي ستيك ده، انا كنت مره عايزه اجيب حاجه من مكان فعايزه اقول بالعربي. ريب اي ستيك مثلا القطعه الواحده من 20 ل 30 دولار الريب اي ستيك القطعه الواحده. يعني عشان عيله من 4 افراد هتاكل ب 20 في 4 ب 80 دولار بس، اللي هي الايه اللحمه ده جنبها الحاجات الثانيه. وفي واحد بيروح يجيب باوند لحمه، الباوند ب 7 دولار او من وول مارت الاماكن دي مثلا، او عايز يجيب مثلا في برضه الباكستانيين وبنجلاديش، خصوصا البنجلاديش طبعا بيسافر بره بيعرف الفرق بين الناس كلهم. يعني بيجي عندي كتير جدا. للاسف الجاليات دي يعني بيعملوا مثلا محل جزاره، انا مستحيل اشتري لحمه من عندهم، مش نضاف، يعني بيبقى الدنيا كده يعني، فاهميني انتوا اقصد ايه؟ ممكن اللحمه تكون ارخص، يعني ممكن تكون ب4 او ب5 دولار الباوند، الدنيا كلها غليت شويه، نفترض في الحدود دي. اللحمه انضف شويه من الجزار، انضف ممكن تكونها 7 8 دولار، اللي هو اقل نوع لحمه، القطع اللي هي مش ستيك بقى الغاليه او كده. في فرق انك بتاكل بتقضي نفسك باي حاجه، وفرق انك تاكل كويس، فرق انك بتلبس. كل الفلوجرز او الناس اللي بتوع اليوتيوب ياخدك وول مارت يوري لك الملابس مثلا في وول مارت. وول مارت ايه بس يا جماعه؟ وول مارت ده اللي هو بتاع الكساء الشعبي، يعني عشان نلاقي اسم كده بالعربي يكون ايه، اللي هو السويت بانس والتيشيرت اللي اي كلام، يعني اللي هو الناس الستايل. وفي امريكان بيبقى ما عندهمش ستايل كويس، بيلبسوا اي كلام، فانت عايز تلبس اي كلام، ده وول مارت يقول لك تعالى اوريك الاسعار مش عارف ايه، وتعالى اوريك ما اعرفش ايه، او ياخدك مثلا في ما اعرفش ايه، او ياخدك مثلا في الفضلات او الكليرنس اللي هو التصفيات مثلا في مارشالز ولا تي جي ماكس. انا بشتري برده من الاماكن دي، بس في فرق، انت بتشتري حاجه شيك ولايقه على بعض، مش ضروري تكون غاليه قوي، بس ان واحد يقول لك بص الجاكيت ده ب 30، ولاقي الشخص ده اللي هو بيعمل اليوتيوب ده مثلا، بيعمل الفيديو ده، ما هو لابس حاجه مش لايقه على بعض. ففكره الاسعار، اسعار بكام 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 اللي هي مسيطره على عقل الناس. لا، انت ممكن تلبس طقمين نضاف جدا مش ضروري غاليين، بس بتلبس حاجات لايقه على بعض، وجسمك هو اللي شايل الحاجه وشايلها بشياكه واناقه، او انت لابساها بشياكه وباناقه. ففكره بقى ها بكام، ورينا بقى، روح اعملوا لنا يوتيوب، اعملوا لنا فيديو في وول مارت ورونا الاسعار. طب وبعدين يعني بيجامات يعني كانوا يونيفورم كده، الشعب كله لابس الحاجات دي. فيا جماعه فكره مش فكره بكام، فكره انت بتعرف تلبس كويس منين وبكام، بتعرف تاكل كويس منين وبكام. بتروح وول مارت تجيب اللحمه، او تروح معرفش فين اكل عامل ازاي. فده هيفرق كتير جدا من واحد بيصرف في الشهر 2000 دولار، واحد بيصرف في الشهر 4 5000 دولار. فمفيش حاجه اسمها في المطلق تكلفه المعيشه كام، او لازمني كام دي تفرق بين ده وده وده. في واحد بيعيش اي كلام، بياكل اي كلام، بيلبس اي كلام، او يرهب شعر. ساعات في ولايه مثلا معينه المواصلات ارخص لك من العربيه هتكلفك كتير. تامين العربيات في نيويورك برضه غالي، البنزين في نيويورك غالي، والمخالفات انك تلاقي ركنه او هتاجر جراج لوحده 300 دولار في نيويورك مثلا. يا اما بقى ساعات هتضطر انك تاخد تكله لانك مش لاقي ركنه تركب فيها العربيه. فالحاجات دي كلها تتاخد في الحسبان. من الحاجات بقى المهمه جدا اللي انا بلاقيها مسليدنج، لقيت فيديو لواحد بتحبوه جدا، هو اسمه براين هنا من امريكا، وبيحب مصر، او بيقول ان هو بيحب مصر وبينزل مصر كتير وبيتكلم فيديوهاته بالعربي ويتعلم عربي. انا عايزه اهو براين ده اهو قدامكم مثال، خدوه كمثال، ما تبصوش بس الكلام اللي بيقوله لكم. الستايل بتاعه، شفت ستايل شعره ولبسه، يعني فاهمين ازاي ده بيقولوا لكم الامريكان، عشان بس الناس اللي بتقلد محمد رمضان وبتعمل مش عارف ايه والحاجات دي وقصات شعر عجيبه وكده، مفكرين نفسهم متامريكين او شايفين مودرن، اهو واحد اهو فاهمين مش ضروري يعمل الحاجات دي يعني خالص. يعني براين بقى عامل مشكله كبيره، ان كان عامل فيديو كده قصير اللي هو ال1 مينيت ده الشورت، بيتكلم على تكلفه المعيشه في امريكا. وبراين قال ان هو تقريبا من نيويورك، فبيقول 950. انا كتبت كده في ورقه عشان بس اعرف اكلمكم، وانا هنزل لكم
دلوقتي في الفيديو، زي بس هدخل الصوره دي بتاعت السكرين شوت اللي انا خدتها في قلب الفيديو. فبيقول $950 ايجار. طب يا براين انت بتقول 950 ايجار ده بناء عن ايه؟ فين؟ في نيويورك كبيره جدا، ولايه كبيره جدا. بنتي لما كان فاكرين عملت لكم الفيديوهات، عملت لكم التخرج بتاع بنتي والمشوار اللي رحنا بتاع اب ستيت نيويورك. كلمه اب يعني فوق، اب ستيت اللي هي الستيت بتاعت نيويورك. اب ستيت نيويورك 4 ساعات، وكانت لسه جوه نيويورك. شوفوا قد ايه نيويورك ست تبقى كبيره قد ايه. ف4 ساعات اب ستيت نيويورك لما كنت بنتي الجامعه بتاعتها هناك. نيويورك كبيره جدا، فيها كاونتيز كتير جدا. من بين نيويورك اللي هي نيويورك سيتي اللي انتوا بتتخيلوها ان هي نيويورك سيتي اللي هي عباره عن 5 بوروز، 5 احياء اللي هي برونكس وبروكلين وكوينز ومانهاتن وستاتن ايلاند. دي نيويورك سيتي. اما نيويورك سيتي كبيره بشكل لا تتخيلوه. يعني جوه نيويورك سيتي كنت بروح 4 ساعات اللي هي الايه جامعه بنتي. في المكان اللي فيه الجامعه بتاعت بنتي دي تخيلوا بيت بحاله كله ب $60,000. $60,000 بيت كله، وبيت بقى وباك يارد وعيشه ودنيا كبيره جدا. فانت طبعا اللي هيسكن بقى هناك هيكون بكام؟ يعني الايجار رخيص جدا هناك، بس اماكن انا ما اسكنش فيها خالص يعني. فاهميني اقصد ايه؟ فنيويورك سيتي زي ما انا قلت، الشخص اللي هيقعد في غرفه مشتركه مع ناس ثانيه الغرفه بحوالي $1,000. فهو بيقول $950 ده ايجار غرفه تكون انت مع ناس ثانيه. وبعدين الاحظ بقى ان في ناس بتنطق غلط جدا، كل مره تقول ايه 1 bedroom يعني اوضه. انت 1 bedroom لازم تقول 1 bedroom apartment، يعني شقه عباره عن اوضه، يعني مع صاله ومطبخ وحمام. كل الناس تقول 1 bedroom، وانت في مصر هو بيفتكر ان دي شقه اوضه وصاله. لا، 1 bedroom لما بتتكلم على اوضه يعني هتكون مشترك مع ناس ثانيه. اما اللي عايز يتكلم عن شقه اوضه وصاله بيقول 1 bedroom apartment. افهموا جدا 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 الكلام ده عشان تتصل بحد لما تيجي هنا وعايز تأجر شقه. ما تقولوش انا عايز 1 bedroom، كده هفتكر ان انت عايز اوضه شركه مع ناس ثانيه. فبس كده اتفقنا نيويورك سيتي اللي ب5 احياء، في بروكلين، في كوينز، في ستاتن ايلاند، في برونكس، في مانهاتن. دي طبعا قصه ثانيه خالص، دي ممكن شقه اوضه وصاله توصل فيها ل $10,000. فانا ايه عشان كده بقول لكم بقى ايه كلمه $950. براين قال بجيب بقى الفرد واحد، لان العيله مستحيل طبعا الارقام دي. حتى الفرد على عيله، فما بالكم بقى عيله غرفتين وصاله يا جماعه، شقه عشان تبقى غرفه فيها الولاد وغرفه انت فيها. هتتكلف طبعا ايه فوق $2,000 عشان بس ايه ده الافريج، ده المينيمم قصدي مش الافريج، المينيمم. طيب هو بيقول بقى ايه كمان $150 فواتير. 150 فواتير طبعا هتكون ايه بقى؟ لو انت طبعا عايش في هو طبعا الاجانب ما بيعيشوش مع حد 2 في اوضه او اكتر من 2 في اوضه. هو بيتكلم كده على حد عايش في اوضه مع حد تاني. الفواتير مثلا حاطط 150 فواتير اللي هي مثلا ايه نصيبك في الانترنت والكهرباء والتدفئه والغاز بتاع الطبيخ، فاهمين ازاي؟ الكوكينج جاز دوت. والتدفئه بتبقى دايما ايه مع فاتوره الكهرباء من شركه واحده بيجوا مع بعض. فحطيتها ايه 150 فواتير، لان فعلا لو شقه من غرفتين و2 هيبقوا فعلا الفواتير عباره عن $300 الحاجات دي مع بعض. وبعدين حاطط اكتبوا بقى ورايا، يعني قال $950 ايجار، وقال 150 فواتير، وقال 150 تليفون وانترنت اللي هو السيلفون المحمول بتاعك وانترنت، عاملهم ايه 150. حاطط 240 اكل. طب انا مش عارفه ايه ده فرخه بتاكل ولا كتكوت ولا ده قطه ولا ايه بياكل يعني. 240 يا جماعه اكل. انت لو كلت، عارفين ماكدونالدز دلوقتي هنا في امريكا بكام؟ اقل حاجه ما بقاش في حته كمان $10 تكفي وجبه في ماكدونالدز، بقى بحوالي $12 الوجبه اللي هي. انا ما باكلش ماكدونالدز ده خالص عشان تكونوا عارفين، خالص يعني. فين وفين يعني. يمكن 5 سنين مره حصلت اكون في مكان مش لاقي، كنت في مسافره سايقه مثلا، فمكان الريست ده وقفت اركن شويه اريح شويه، لقيت ما بس ماكدونالدز فاخدت ماكدونالدز يعني. فبيقول لك $240 اكل. يعني انت مثلا ايه اليوم الشهر فيه 30 يوم، يعني ده 10 في 30 10. انت بتتكلم على فطار وغدا وعشاء، وفي النص سناكس او عايز ايس كريم، عايز مشروبات، عايز بتاع، يعني 3 وجبات في اليوم. يعني ده 10 في 30 ب 300. خليكم معايا بقى ركزوا. بيقول 240. انت جبت الرقم ده منين يا ابراهيم 240؟ يعني فاهميني ازاي؟ ده انت لو بتجيب حاجات جروسري وتطبخ في البيت عشان تجيب لحمه او فراخ او زيت وسكر ورز ومكرونه وصلصه ودقيق وخضار مشكل وخضروات ومشروبات وزبده ولبن وجبنه وبتاع. كمان يا جماعه ده يعني جايب الرقم ده اكيد عنده حصل عنده خطأ ما ان يقول $240 اكل. طبعا ده رقم مش منطقي على الاطلاق. اعمل حسابك كده انت $20 في اليوم لما تكون شخص مدبر جدا جدا. $20 في اليوم تاكل زي ما خليق ربنا.
انت لازمك 200 جرام بروتين على الاقل في اليوم، ده اقل حاجه يعني عشان تعيش كويس. ولازمك خضروات، ولازمك حاجات ديري برودكتس مثلا مشروبات، يعني مش عارفه عيش، حاجات كده يعني. فا anyway فدي 240 كيلو ورايا. $300 تامينات. هو بيقصد بالتامينات ده ايه؟ طبعا في ايه لانه عامل غير كده، عامل هو التامين الصحي عامله $125. طب ماشي هنخلي التامين الصحي $125. التامينات بقى زي مثلا لو انت عندك عربيه، تامين عربيه. في كمان التامين على الحياه. الحاجات دي الناس دي كلها البنود عندهم مهمه يعني. خلي بالكم احنا المصريين دايما بنقول ايه؟ اكل وشرب وسكن. دي ايه؟ دي حياتنا كده، اكل وشرب وسكن والباقي نحوشه. لا، الناس التانية اساسيات الحياه عندهم مش بس اكل وشرب وسكن، اكل وشرب وسكن وتامين ومتطلبات شخصيه وترفيه وسفر ومش عارف وملابس والحاجات دي كلها، وبعد كده بقى الباقي يتحوش يعني ازاي. وفي الغالب مش بقاش عندهم حاجه. فعامل بقى ال 125 تامين صحي، وعامل $300 تامينات، ممكن تامين على الحياه. طبعا هنا في اجباري هنا، لو انت بتشتري بيت هنا تامين العقارات، تامين البيت ده اجباري هنا مش اختياري عشان تكونوا عارفين برضه. وبعدين بقى في لو هو قصده كمان تامين السيارات، تامين السياره ده هنا اجباري ومبلغه كبير في نيويورك يا جماعه. الناس هنا دلوقتي حتى كمان الناس سنها صغير او لسه رخصه السواقه بتاعتهم جديده، التامين بيتحسب على اساس ايه؟ مش على اساس ان الناس بتجيلي برضو مصريين بيشتروا مني عربيه بفكر العربيه القديمه تامينها رخيص والعربيه الجديده تامينها غالي. لا بالعكس، كل ما العربيه بتكون قديمه كل ما بيكون احتمال اعطالها اكتر وحوادثها اكتر، فالتامين عليها بيكون اغلى من العربيه الجديده عشان تكونوا عارفين. وممكن بتتسرق العربيه القديمه، العربيه الحديثه متامنه بايه؟ بالالارم والحاجات دي كلها. برضو التامين بتاع السياره بتاعتك بيتوقف عليك انت الدرايفنج هيستوري بتاعك انت كشخص. بتسوق بقالك كام سنه، لو انت عامل رخصه جديد تامينك بيبقى عالي، كل ما بتعدي السنين تامينك بيرخص. برضو انت عندك حوادث، عندك خدت مخالفات كتير، تامينك بيعلى. فاهمين ازاي؟ كل ده متوقف بقى على بعض. الولايات طبعا بتختلف في التامين، نيويورك من الولايات الغاليه، الولايات الثانيه بتكون ايه؟ ارخص. فده قصده بالتامينات، بيقصد تامين البيت، تامين على الحياه، تامين العربيه. بس هو حط بعد كده بند المواصلات حط $160. فانت لو انت عندك عربيه فده انت عندك ايه؟ بنزين العربيه. بس انت بقى لو شاري عربيه، فين بقى قسط العربيه؟ ده كده مش مكتوب قسط العربيه، ده مبلغ وقدره يعني عشان تكونوا عارفين. هنعمل فيديو لوحده برده عن شراء العربيات واقساط العربيات، ولو اشتريت عربيه من مزاد، عربيات قديمه ثمنها كام كاش، هتشتريها كاش، او لو اشتريت عربيه جديده هتكون بالقسط مثلا. هنعمل برده ايه؟ فيديو عن الموضوع ده. حاطط تاني بقى ايه؟ حاطط ترفيه $100، حاطط ملابس $60. طبعا $60 في الشهر ملابس يعني معقول جدا. يعني موسم الشتاء ولا موسم الصيف، لو انت 6 شهور في السنه و6 شهور 6 في 60 360 هتشتري مثلا بروفرين، بنطلونين، جاكيتين، شوز، مش عارف ايه، حاجات كده برده معقول جدا. متعلقات شخصيه $55، يعني لوشن، شامبو، مش عارف ايه، او انت ست ميك اب، شويه حاجات ما بتخلصش يعني، حاجات للبيت، حاجات كده يعني. حط ايه تاني؟ ترفيه والمتعلقات شخصيه. طب ماشي تمام كده. طيب بقى طيب لو بصينا بقى للمجموع اللي هو قال عليه براين لحد دلوقتي كده، انا جمعت لكم طلعوا 2290. طبعا عارفين انا قلت لكم $60 هي بند الترفيه. لا $100، حط $100 ترفيه. طبعا دايما بنتها لو مره في اسبوع دخلت سينما، لو مره سافرت لها كده ولايه تانية تتفسح، قعدت في كافيه مع اصحابك، ده اقل حاجه يعني. مره في الاسبوع ده 4 مرات في الشهر. ففعلا لو في مره 25 خرجت جبت جاتو وكيك ولا حاجات وعملت مش عارف ايه، او اللي هو الملابس دي برده، او الغسيل، بند الغسيل ده لوحده بيكلف يا جماعه كتير. بتبعت حاجتك للدراي كلين او بتروح المغسله تغسل هدومك والحاجات دي كلها. فطيب ادي 2290 ده شخص وقاعد في مكان مشترك في سكن. انا عايزاك تعمل حسابك، انا عايزاك تعرف برضو ان الناس بتتكلم على تكلفه المعيشه. طب الدخل هنا بيكون كام؟ الناس بتقول لك بقى ايه دلوقتي؟ المينيمم ويجز اللي هو الحد الادنى للاجور $15 في الساعه. الناس الليجل بتشتغل $40 40 ساعه في الاسبوع. ال40 في ال15 دول بيعملوا $600. ده قبل الضرايب. لو اتشال منهم حسب بقى وضعك بقى، انت تعول ولا ما تعولش ولوحدك ومش عارف ايه. اللي لوحده يا جماعه بيدفع ضرايب اكتر من اللي هو عنده اطفال، واللي عنده اطفال لو دخله عالي بيدفع مبالغ رهيبه. عشان ايه؟ الدخل هنا الضرايب تصاعديه يعني، في شرايح للضرايب. فانت ال $600 اللي بتعملهم دول، اللي هو بيقول لك المينيمم ويج ده عالي بقى في نيويورك اللي هو $15 في الساعه، ناس مفكره كتير، ده بتعمل 600. لو اتشال منهم تقريبا 180 ضرايب، انت بيتبقى لك 420 دول في الاسبوع. يعني انت
420 دول ضربتهم في 4 اسابيع في الشهر، اهو ده حسبه تقريبيه، لان السنه فيها 52 اسبوع بتحسب كده. وعلى فكره الناس برضو هنا بتتكلم عن دخلها بتتكلم سنوي، ما بتتكلمش شهري زي احنا متعودين. فلو انت ضربت 420 دول في اللي هم في الاسبوع اللي باقيين لك في 4 اسابيع، ادي 1600 وادي 80 1680. يعني متخيل 1680، واحنا بنقول اللي جمعناه ده لحد دلوقتي ده 2020. يعني احنا لو شلنا بند الترفيه ولو اختصرنا بند التليفون بقى وتحط خط مش كارت مش عارف ايه وتشيل من هنا، ده مبلغ وانت لوحدك. فانا عايزاك برضو تعرف ان امريكا دي مش الخليج، انت مش هنا اللي جاي. لو انت جاي امريكا مش هتعمل فلوس الا بقى لو سكنت مع ناس بقى، عشان كده الناس تسكن 2 3 في اوضه او تروح ولايات تانية ارخص. بس تاخد في الاعتبار الولايات التانية الارخص برضو فرص الشغل فيها اقل، والفلوس والشغل بفلوس اقل. يعني فرص الشغل اقل والشغل بفلوس اقل برضو ناخد ده، بس هتبقى نسبه وتناسب. فانت لازمك اول ما تيجي هنا يكون ليك حد قاعد وقال لك بقى التفاصيل بقى، هي طريقه الاختصار والاقتصاد في المصاريف والعيشه والتكلفه والحاجات دي كلها. يا اما انت بنفسك هتجرب، لان كل واحد غير التاني، كل واحد تجربته غير التاني. وتحط انت ممكن تاكل سلايس بيتزا في اليوم كله ب $3، ممكن في ناس بتعمل كده. هم على فكره بيعمل فلوس بقى مش بحاجه، بيعمل فلوس بالهبل عشان بياخد فلوس بالهبل، لا مش انت بتعمل كام، انت بتصرف كام. فحط ده في الاعتبار دايما، وانت تقدر على مستوى معيشه عامل ازاي. في ناس كتير يا جماعه هو عاوز يوم اجازته، حتى لو راجل بيعمل فلوس ومعاه فلوس هو عاوز ينام، بيقوم من النوم. وده طبعا عمره هيعرف يتجوز امريكانيه، اللي دي عايزاك تقوم الصبح تجروا تفطروا بره وتتغدوا بره وتعمل شوبينج وانشطه وتدخل مسرحيات وتروح افلام وتعمل مش عارف ايه. وده طبعا مش طبع الراجل المصري. الراجل المصري يوم اجازته عايز ينام لحد الظهر بالكتير، لو لوحده ما عندوش حد بيساعده هيروح يعمل غسيله، واذا عمل اكله لنفسه يعني ده يبقى تمام، او ما حدش بيعمل كده. فبرضه عايزاك تعرف إيه ستايل الحياه اللي انت ناوي عليه، اللي ينفعك ايه وناوي تعمل ايه بالظبط. خد كل الحاجات دي في الاعتبار. انا هنا وظيفتي ان انا بملى الفراغات، بقول لك الحاجات اللي انت ادرى بنفسك، ادرى بستايل حياتك، او انت ادرى بستايل حياتك. لو هتيجي مع جوزك، او لو انت ست مسافره، او هتيجي عندك اولاد، او هتيجي مع اولاد جايين للدراسه، او ايا كان السيناريو اللي انتوا عاملينه، اعرفوا يا جماعه انتوا ناويين على ايه وبتعملوا ايه. ادي الحياه هنا. امريكا مش عشان تعمل فيها فلوس، انت لازم تتعب جدا وتشتغل اشغال مش اللي هي بتاعت ماندي تو فرايداي ومن 9 to 5، وهتشتغل اشغال صعبه. اللي يقول لك ايه، كان مره واحد بتاع فيديو اللي عمري ما هنسى ده، بيقول ايه وطلعني في عز البرد، عايز اشغل بقى الموسيقى بقى اللي هو الظالم المفتري صاحب الشغل اللي طلعه في عز البرد، قال يمسح التلج من على الباترينا. يعني انا مش عارفه امال انت رايح تشتغليه، يعني رايح تعد الفلوس اللي هو بيعملها، يعني انت هتشتغل اشغال صعبه، تتوقع ان انت تعمل كده وايه يعني. هو الراجل الباترينا دي عشان الناس بتشوف البضاعه بتاعته عشان تدخل تشتري، يعني انت بتفكر ايه. ومره تانية واحد تاني يقول ايه، بنزل اطلع كراتين من البيزمنت طالع نازل مش عارف كام كرتونه في اليوم وكام مش عارف ايه. لو انت الحاجات دي كلها ما تنفعلكش خلاص، بس لازم تعمل كده علشان لو عايز تعمل بقى فلوس كتير وعايز تبدا في اشغال صعبه لحد ما تتطور واللغه بتاعتك تتحسن. لان الناس كتير بتقول ايه انا رايحه من غير لغه، طب انت رايح تتوقع ايه من غير لغه؟ فيعني ايه يا جماعه، ناخد بقى كل الحاجات دي في الاعتبار ونعرف احنا بنعمل ايه، ونعرف ان امريكا دي مش بتاعت ناس مغتربه ولا ناس في اي بلد في الدنيا ولا في اي وضع في الدنيا يقول ان الناس تسيب اهلها تسيب مراتها وتسيب عيالها وتيجي عشان اي سبب من الاسباب. لا، اقعد في مصر كل طوب معاهم، انا شايفه كده. ومش يبقى انا جايه من مثلا قاعده في بابل بقول الكلام ده بنظر، لا دي الحقيقه. يا تقعد معاهم هناك يا تجيبهم معاك هنا، لان هنا هتعرف تتصرف زي ما تعرف هناك وتعرف هنا. واللي بيقعد لوحده ده، او هي قعده رجاله مع بعض اللي هي مش عارفه نقلوا الستايل بتاع مصر، والله انتوا هتستغربوا جدا. شارع بحلو يعني شارع العرب ده قهاوي قهاوي قهاوي، رجاله رجاله رجاله، مفيش ستات. الشارع اللي جنب منه هتلاقي الامريكان كلهم ستات مع رجاله قاعدين في كافيه، عائلات او اصدقاء او شله عباره عن بنتين وثلاث ولاد، او بنت وولد وراجل ومراته بتاع، كلها ستات ورجاله. ما تلاقيش الستايل بتاع القهاوي بقى اللي هو رجاله رجاله لوحدهم دول. يعني الاستمتاع بقى الراجل مع راجل ده، ما هو ده جزء من اللي هو الوضع الشاذ اللي مش طبيعي. احنا كل ما نيجي نتكلم عن الحاجات دي بتفكر بس في الموضوع السكشوال او الموضوع الفيزيكال، لا، ما فكره برضو اللي هي الجاي ستايل مش بس فيزيكال، ده كمان ايموشنال. ان انت مبسوط قوي في قاعده مع ناس بتضحك معاهم تتكلم معاهم رجاله بس او ساكن معاهم، ده وضع مش طبيعي. الناس الطبيعيين بتعيش، كل واحد حر طبعا في حياته، لكن انا بعرفكم ان دي الاوضاع مش طبيعيه.
الانسان الطبيعي محتاج وضع عادي، وضع نورمال بتاع عيله، لان الناس كلها حتى هنا لو ما اتجوزتش الناس دي كلها ماشي، احنا غيرنا، دي ثقافه مختلفه عننا، عايشين طول عمرهم جيرل فريند وبوي فريند، لا الرجاله بتعيش من غير ستات ولا الستات بتعيش من غير رجاله، فاي منتاليتي اي ثقافه في الدنيا عشان تكونوا بس ايه عارفين. فانا بس حبيت ايه ان انا ما اخدش ذنب اي حد، انا بشجع الناس انها تيجي امريكا، بس اعرف انت جاي ليه وازاي وبتعمل ايه، انت مسافر، انت مغترب او انت مهاجر. وفكره مغترب دي تحتها 300,000 خط لازم تتفهم اولها ايه واخرها ايه. فانت قررت تهاجر، بنتكلم عن الناس اللي هتهاجر، لان انا ما اعترفش ان امريكا دي، اما انت لو مسافر هتخلص دراسه، هتخلص مؤتمر بتعمله ورايح سياحه، ده اتس اوكي، طبعا دي ليها ميزانيه ثانيه وحسبه ثانيه واحد رايح. اما فكره مغترب دي اللي هو بين البنين ده ومش عارف بيعمل ايه او جاي يحوش قرشين ويمشي، دي قصه ثانيه خالص. انت هتسكن على اقل يعني هتلم الدنيا كل خطوه، ولا هتجيب عربيه ولا هتعمل وتشتغل شغلانتين وخلاص وتاخد بعضك وترجع، لان مفيش مبرر انك تقعد هنا وانت ما عندكش خطه طويله الاجل. المهاجر بقى بيظبط نفسه، بيظبط عيلته، بيظبط مدارسه، ويضحي بالسكن ده اللي هو يسكن في مكان نظيف، لانه مش هيدفع هنا فلوس مدارس خاصه اللي هو بتاخد دخل الناس في مصر. فانت هنا بتودي ولادك في منطقه نظيفه بسكن غالي عشان تكون المدرسه اللي هم فيها مدرسه نظيفه، لان هيروحوا المدرسه مع ولاد الناس اللي ساكنين في المنطقه دي. لو ناس نضاف هيبقوا عيالهم نضاف وابنك هيطلع محترم. لكن مثلا برده مش عايز حد يزعل، يعني مثلا معروفه جدا الجاليه اليمنيه هنا، الجاليه اليمنيه هنا بتجيب، ما هو على فكره بيجوا هنا برده من الجاليات اللي هي تعتبر في حته انهم يجيبوا عائلاتهم هنا او يتجوزوا هنا ويخلفوا هنا، قليل قوي انه يسيب اهله ويسيب في بلده. لكن بيعملوا بقى مصيبه، بيسكنوا في اماكن فيها اسوأ انواع الناس، ما عندوش مشكله، لو هيفتح كل اليمنيين هنا عاملين بقالات اللي بتاعها ديلي، هتلاقي ديلي كده، ولاده يدخلوا مدارس مع الناس اللي هي تجار المخدرات بقى والاشكال اللي انتوا ايه فاهمينها دي كلها. ولاده طبعا بيطلعوا شبه الناس اللي في المنطقه وشبه الولاد اللي معاهم في المدارس. فدي كوارث، انتوا بتعملوا كوارث كبيره جدا. ده تغور الفلوس، تغور البيزنس، تغور اي حاجه في سبيل انك تعمل حاجه صح لاولادك، تسكن في مكان نظيف ومحترم، خد من الاكل، خد من الشرب، وفر من اي حاجه الا انك تسكن في مكان نظيف عشان كل المدارس هتودي فيها عيالك تكون وانت داخل المدارس دي ببلاش. فده اهم حاجه تعملها. نرجع تاني برضو لفكره بقى ايه، هتبقى مراتك بتشتغل، انت بتشتغل، تعرفوا تدبروا نفسكم جدولكم تعملوه مع بعض، ممكن كمان ما تحتاجوش بيبي سيستر لو ظبطتوا جدولكم مع بعض، واحد يكون مع الولاد والتاني بيشتغل كده، الحياه هتمشي جميله جدا وهتعيشوا عيشه معقوله وتتطوروا وتقدروا بعد كده تحوشوا، تقدروا تنقلوا لنفسكم مستوى احسن ووظيفه افضل. هي دي اعتقد بقى الخطه الاساسيه. اما لو انت راجل قرر بقى ما تضحكش على نفسك والزمن ياخدك والعمر ياخدك، لان بقول لكم اهو اعداد الناس اللي ندمت واعداد الناس اللي زعلانه اللي عايشه هنا اربعينات وخمسينات وفكر عمال بيدور على حد يتجوزه وجوازات فاشله وحاجه، وهو نفسه اللي اتعود يبقى لوحده ده يا جماعه عمره بعد كده ما هيبقى مع حد عشان تكونوا عارفين. اما بقى فكره بقى الناس اللي بتتجوز بقى من هنا، الناس سالتني كتير جدا الجواز من اجنبيات او ريفر، ده انا عملت له فيديو تاني قبل كده ومضطر اعمل فيديو تاني لان بتسال اسئله كتير جدا في نقط كده ما كنتش حاططها في الفيديو التاني، فاعمل لكم فيديو مخصوص عن موضوع الجواز هنا ازاي، واللي هو ليه مش موجود وليه 90% 99% منه بيفشل، ليه ايه الفرق بين الست الاجنبيه والست المصريه. وما تفتكروش ان كلمه ست هنا هتبقى امريكيه، ما امريكا مليانه جنسيات مختلفه، وكل اللي بيتجوز حد مكسيكيه ولا مش عارف ايه يقول لي هي انا بيقول لكم او بيقول لي الناس انا اتجوزت امريكيه، ليه مش امريكيه؟ وشو كده امريكيه يعني هي الاحسن، يعني لا، الجواز من حد مش مصريه هنحطها كده، يعني خلينا نسميها كده. محتاج برضو لانه تحتيه خطوط جدا، مش زي ما انت هناك ومتخيل هتعمل ايه، لان ده ما بينجحش، والدليل ان في 90 او اكتر من 90% منه فاشل وما بينجحش، وال 10% مكملين. انا بقول لكم اهو تحدي، مكملين عشان يخلوا المركب تمشي ومش مبسوطين. اتمنى ان اكون كده نقلت لكم صوره مهمه جدا على اللي انا عايزه اقوله، وخد كل الكلام ده في الاعتبار، لان الموضوع مش سهل، عشان عمرك اللي هيعدي ده مش هيرجع تاني. ال 10 20 سنه اللي انت هتفرتكهم دول ما بين سن 25 ل 45 او من 30 ل 50 دول مش هيرجعوا تاني، مش هيرجعوا تاني صدقني، عشان ما ترجعش تندم. من قبل ما تملى الاستماره ومن قبل ما تقدم على السفر او السياحه او الهجره لامريكا، اعرف خطتك ايه وناوي على ايه، يعني فاهميني ازاي؟ ما تنساش تدعم القناه لو عجبك الفيديو، لايك بقى للفيديو واشترك في القناه لو انت مش مشترك،
وما تنساش ابدا من حيث انتهى الاخرون، هتوفر وقت، توفر مجهود، وتوفر فلوس. نهاركم سعيد.